السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. اليوم ان شاء الله جيتكم باسرع برنامج للهجرة الى كندا. هذا البرنامج هذا هو اونتري اكسبريس او الدخول السريع. هذا البرنامج هذا تقريبا تياخذ 6 اشهر باش تقدروا تجيو كندا، يعني من الشهور حتى ل 8 اشهر اذا كان الدوسي تاعكم صحيح. دونك هذا البرنامج هذا نشرحه لكم اليوم بالتفصيل. كاين فيه جوج اجزاء. الجزء الاول يعني نشوفوا الشروط ديال البرنامج ونشوفوا الكيفيه ديال واش حنا ادميسيبل، واش انفيستيو في هذا البرنامج ندفعوا ليه ولا ما ندفعوش ليه. والجزء الثاني اللي في الفيديو الثاني غادي نشوفوا كيفاش نحسبوا لو سكور ديالنا ونشوفوا واش نكريو البروفايل تاعنا في هذا البرنامج هذا. يعني فيه جوج اجزاء. خليكم معايا في هذا الفيديو نشرح لكم التفصيل الشرح الاول. والفيديو الثاني ما تنساوش تشاركوا في القناه باش يوصلكم الفيديو الثاني، ابوناو وبارطاجيو مع الناس الاصدقاء تاعكم اللي مهتمين بالهجره الى كندا. وما تنساوش من الدعم ديالكم باللايك والكومنتير اللي زوينين اللي عودتوني عليهم دائما. هادشي تيزيدني غير تشجيع وحماس باش نزيدكم فيديوهات اخرى ان شاء الله، باش تلقاو ان شاء الله المبتغى ديالكم وجميع الطرق يعني السريعه باش تقدروا تهاجروا وتجيو لكندا تحققوا الاحلام ديالكم سواء للعمل سواء للدراسه. دونك مرحبا بكم، خليكم معايا، يلا مرحبا بكم. اذا برنامج اونتري اكسبريس، هذا البرنامج هذا مختص بالمقاطعات الناطقه باللغه الانجليزيه فقط. بالنسبه لمقاطعه كيبيك فهي ما داخلاش من بين المقاطعات الاخرى اللي داخله في هذا البرنامج هذا، مثل مانيتوبا، اونتاريو، كاع هادشي المقاطعات داخلين. صوف يعني كيبيك ما داخلاش في هذا البرنامج هذا لان عندها برنامج خاص بها اللي هو اغيما. الناس اللي مهتمين بالمقاطعه ديال كيبيك غادي يقدروا يديروا برنامج اغيما اللي غادي ان شاء الله غادي نشرحه فيما بعد فيديو اخر متخصص لكيبيك فقط. دونك برنامج اكسبريس، هذا البرنامج بالنسبه لي ترافايور كاليفي، يعني العمال المؤهلين في بزاف الميادين. هذا البرنامج هذا يعني فيه سيستم ديال النقاط. يعني اول حاجه هذا البرنامج هذا يعني سميتو اكسبريس، يعني تيتم في واحد الظرف معين اللي هو قدر بين 6 موا حتى ل 8 موا يصيفطوا لك لا ريزيدونس بيرمانون تاعك. هذا البرنامج هذا ان فوا تيتحل الدوسي، يعني مده الصلاحيه ديال الدوسي او الملف محلوله لمده سنه. من بعد سنه تيتم غلق هذا الملف تاعك الا ما هزاتك حتى شي مقاطعه، يعني في ظرف سنه يعني خصها تكون هزاتك مقاطعه ما في كندا. لذلك انا انصح الناس اللي باغيين يدفعوا هذا البرنامج يتبعوا الفيديو حتى للاخر باش يعرفوا واش راسهم يقدروا يدفعوا ولا بلا ما يدفعوا، يعني شنو الشروط وكيفيه نعرفوا راسنا واش ادميسيبل ولا نعرفوا راسنا عندنا النقاط باش نقدروا ندفعوا او لا. دونك تقريبا في كل اسبوعين يتم ارتقاء عدد كبير من المرشحين، تقريبا يعني 3000 مترشح حتى ل 4000 مترشح في ظرف اسبوعين فقط. يعني الى عندك النقاط، مجموع النقاط اللي يتجاوز مثلا 470 نقطة 500 نقطة، هاد يعني تكون عندك حظ كبير باش المقاطعات يهزوا الملف تاعك عن طريق اونتري اكسبريس. دونك اول شرط اللي هو التجربة المهنية. ثاني شرط اللي هو امتحان اللغة، يعني فرنسية او انجليزية. الشرط الثالث اللي هو الشهادة الدراسية. والشرط الرابع اللي هو بروف دو فون او دليل اموال اللي عندك في الكونت بانكير. هاد الشروط هادو هما اللي اساسيين. عاد باش كاين شروط اخرى اللي هما ثانويه ولكن فيها تتحصل على نقاط اكثر او ادنى، يعني مثل السن، مثل واش عندك شي عائله في كندا، يعني الى اخره. دونك بالنسبه للشرط الاول اللي هو التجربه المهنيه. التجربه المهنيه يجب ان تكون في هاد العشر سنوات الاخيره تكون خدمتي تقريبا عدد الساعات المشتغلة بدوام دائم على أقل 1560 ساعة تكون اشتغلتي. وثانيا خص يكون المهنة تاعك مندرج ضمن الفئة ديال 0 A و B. دونك كيف ما نبين لكم هنا في الشاشة. دونك بالنسبة لادميسيبيليتي، دونك كيف ما تبان لكم هنا ليكزيجونس مينيمال اللي هو لي بوست دو جيستيون، يعني جون دو كومبيتونس 0. بوست بروفيسيونيل A. تكنيسيان تكنيكو ميتي B. هادو هما المهن اللي مطلوبين. بالنسبه للكلاسيفيكاسيون كنديان ديال لومبلوا، بالنسبه
كما قلت لكم هنايا تقريبا comporter au moins une année de travail continu، يعني 1560 ساعة au total، 30 ساعة في السيمانة. ولا عندك مثلا خدمة متقطعة 30 ساعة بار سومان، هي اتون بارسيال، يعني الا كنتي تخدم مثلا 15 ساعة في السيمانة لمدة 24 شهر، يعني في بلاصة ما تكون 12 شهر هتكون 24 شهر، غادي تحسب حتى هي بحال خدمتي سنة. وهذا الشيء بيان سور خصو يكون ديكلاري وما يكونش يعني سو لا طابل ولا شي حاجة، يعني خصو يكون ديكلاري افيك دي بروف سي ان اس اس ومسائل. وبالنسبة لي زيتيديون حتى هما يقدروا يدفعوا كما تيبان لكم هنا اكسبيريونس طرافاي طون بارسيال. بالنسبه لي زيتيديون حتى هما عندهم دي كونديسيون باش الا كانوا خدامين مثلا يعني بوندون لي زيتود تيقدروا حتى هما يستافدوا من هذوك السوايع اللي خدموا بوندون لي زيتود. كما تيبان لكم هنايا لي زيكزيجونس مينيمال ديال لي كونديسيون بالنسبه للطلبه. دونك بالنسبه للتجربه المهنيه حنا تفاهمنا، يعني هادشي اللي طالبين. تاني شرط اللي هو امتحان اللغة. امتحان اللغة يعني كاين إجباري وواحد ثانوي. يعني بالنسبة لكندا عندها لغتين رسميتين اللي هي الفرنسية والإنجليزية. يعني بغيتي تدفع الفرنسية كرئيسية ماشي مشكل، واخا غادي تدفع المقاطعات الناطقة باللغة الإنجليزية ماشي مشكل، لأن هذه المقاطعة لأن كندا تتكلم بلغتين رسميتين اللي هي الفرنسية والإنجليزية. تقدر تدفع امتحان لغة اللي هو رئيسي اللي هو إجباري بالفرنسية، بحيث لأن المغرب يتكلمون باللغة أو الجزائر باللغة الفرنسية أكثر من الإنجليزية، لأن تقدر تدفع باللغة تي او اف أو تي سي اف كندا بالنسبة للغة الفرنسية. و ودير تقدر تزيد في الدوسي تاعك الاي ال تي اس بالنسبه للغه الانجليزيه اللي هو ثانوي، غادي يزيدكم يعني النقاط ماشي اجباري، ولكن من الاحسن الى عندكم لغه انجليزيه يعني متوسطه حاولوا تدفعوا التيست باش يعطيكم على الاقل يعني مجموعه من النقاط اللي تربحوهم ويطلعوا لكم السكور في الاخر ديال الدوسي تاعكم. دونك اللغه المتمكنه ديالكم هي باش تدفعوا. الناس اللي تيهضروا بالانجليزيه والعكس صحيح، يعني يقدروا يدفعوا باللغه الانجليزيه رسميه وباللغه الفرنسيه كثانويه الا بغاو، ولكن ماشي اجباري. بالنسبه للازواج يعني بزاف الناس يسولوا على واش الزوج تاعي تا هو خصو يدفع الامتحانات او لا. بالنسبه للزوج او الزوجه اللي غادي معك ماشي بالضروره، او الاولاد ماشي بالضروره يدوزوا امتحان. هذه من جهه. من جهه اخرى يقدروا يدوزوا الامتحان، غادي يعاونكم دائما باش ترفعوا النقاط ديال الدوسي تاعكم. هذا هو الاهم. يعني الا دوز اللغه الفرنسيه على الاقل ماشي اجباري بالنسبه للزوج او الزوجات اللي غادا معك، ولكن غادي يرفع الدوسي تاعو النقاط بالنسبه للدوسي تاعكم بجوج. هذه من جهه. ثالث حاجه يعني كاين واحد السيناريو اللي بزاف الناس اللي تيديروه تيجي واحد في الازواج هو تيدفع الدوسي بوحدو الا كان ممكن من راسو والدوسي تاعو كومبلي، تيدفع هو تيتقبل تيجي لكندا، من بعد تيدير باريناج او تجمع العائلي الزوج تاعو والاولاد تاعو. حتى هذه فكره اخرى الناس يديروها. يعني نتوما كيفاش تشوفوا راسكم وعلى حساب لا سيتوياسيون ديال كل عائله. بالنسبه للغه الرئيسيه الا دفعنا مثلا اللغه الفرنسيه يجب يعني كرئيسيه يجب يعني مينيموم تكون فيها ان سي ال سي 7. يعني ان سي ال سي اللي معروفه ليكريتور لوغال يعني كاع هذوك اربعه لي تيست اللي تدوزو في تي اف ولا تي سي اف كندا سي لو سونتر كولتوريل فرونسي ديال الدوله تاعكم. وغادي تلقاو هاد النقاط ديال ان سي ال سي على الاقل تجيبوا 7 مينيموم. كاينه 8 9 يعني الى اخره، ما تجيبوش اقل من 7 باش تزادوا نقاط كثيره في الملف تاعكم. ثالث حاجة اللي هي الشهادة الدراسية. بالنسبة للشهادة الدراسية أقل ما يمكن يعني باش تحل ولا تفتح الملف تاعك هو شهادة البكالوريا للسيستم الفرنسي، ماشي البكالوريا بالسيستم الانجليزي او الكندي، لان البكالوريا عندنا حنايا هنايا باشلر اللي هي ليسونس بالنسبه للسيستم الفرنسي. يعني من تنقولوا بكالوريا بالنسبه للسيستم في المغرب او الجزائر او السيستم الفرنسي اللي هي هنايا تعتبروه حنايا سكوندير 5. تنصحكم باش تمشيو كاين واحد لورغانيزم اللي هو ويس. هاد ويس تقدروا ديروا الطلب ديال المعادله ديال الشواهد تاعكم يعني اونلاين، تدفعوا الشواهد ديالكم وتجيكم المعادله بالنسبه لكندا وتشوفوا راسكم واش عندكم النقاط
ولا ما عندكمش، يعني باش تعرفوا المعادله ديال الشهوه ديالكم اكزاكتومون. وتنصحكم ديروها كخطوه اولى هي. وبالنسبه للغات، يعني هادو هما الخطوتين اساسيتين في الاونتري اكسبريس: المعادله الشواهد والاختبار اللغه. انا ما كانش مبريباريهم، خصو مبريباريهم من الاولين باش يقدر يدير الملف ديال اونتري اكسبريس. قبل ما تكري البروفايل خصك دير هاد جوج الشروط، هاد جوج حوايج ضروريين. الشرط الاخير اللي هو الرابع لدليل الاموال او بروف دو فون، كما تيبان لكم هنا في الجدول. بروف دو فون بالنسبه للفرد الواحد خصو يكون عنده في الكونت بونكير او الحساب البنكي 12960 دولار. بالنسبه لجوج اشخاص 16000. بالنسبه لربعه الاشخاص 24000. وبالنسبه لواحد السؤال اللي هو تقني في هذا البروف دو فون، تيقول لك مثلا واش لك تجيب بوحدي ومرتي وولادي، واش تنحسبهم معايا هنايا في لو نومبر دو فامي. تتحسبهم. الا كنتي جايب بوحدك وخليتي مرتك وولادك تتحس تدير بروف دو فون. مثلا نتوما 4 تدير 24000، خصك تبروفي عندك 24000 دولار. كنتو 3 واخا ما جايينش معك كندا، او واخا هما عايشين ديجا في كندا، او فهمتي يعني باي طريقه خصك ديكلاريهم. طونك انت متزوج وعندك ولاد عايشين في كندا، ما عايشينش في كندا، ما يجيوش معاك اصلا، يبقوا في المغرب، خصك ديكلاريهم. خص يكون عندك بروف دو فون ديال هاد المبلغ هذا في الكونت بونكير. متفقين؟ يلا على بركه الله. كيفاش تشوفوا راسكم واش مقبولين في هذا البرنامج هذا، باش تاخذوا فكره على واش ندفعوا ولا بلا ما ندفعوا. دونك كاين واحد السيميلاتور هنايا او كالكولاتور اللي تيخليكم باش تعرفوا راسكم واش تقبلوا ولا لا. قبل ما نمشيو للكالكولاتور غادي نشرح لكم بعدا مهن باش تعرفوا راسكم واش داخلين في دوك لي كاتيجوري ديال 0 ا بي اللي شرحت لكم في الاول، واش المهنه تاعكم داخله ولا ما داخلاش. غتلقاو في صندوق الوصف اونتر بارونتيز اللي هو تحت هذا الفيديو، لان بزاف الناس يقولوا فينا من الروابط. انا ما عرفتش انا كيفاش نشرح. صندوق الوصف اللي هو الديسكريبسيون، اللي هو ديسكريبشن بالانجلي، هو تحت لا فيديو. حاولوا تدخلوا وشوفوا جميع الروابط. راه كاين عندي بلوغ سميتو طريق النجاح دوت كوم في جميع الشروحات وفي جميع الروابط يعني. وبلا بلوغ راه كنحط لي ليان راكورسي ديريكتومون باش تمشيو لهاد لي ليان هادو باش بلا ما تبقاو تقلبوا عليهم. متفقين؟ يعني تحت لا فيديو راه كاين صندوق الوصف. دونك تندخلوا لهاد لو ليان اللي هو تابع للغوفرنمون ديال كندا. تروفي لا سي ان بي. سي ان بي هو نشوفوا المهنه تاعنا، لو كود ديال المهنه ديالنا. غنحتاجوا هذا لو كود من بعد من نبغوا نعمروا الملف تاعنا. وثاني حاجه غادي نشوفوا واش المهنه تاعنا داخله في لا كاتيجوري اللي طالبين في هاد لونطري اكسبريس. دونك باش نعرفوا المهنه ديالنا يعني تنجيو لهاد الخانه هذه وتنكتبوا واحد لو مو كلي ولا كيوردز ولا يعني كلمه مفتاحيه على اساس باش نعرفوا واش المهنه ديالنا داخله. مثلا نكتب مثلا كوي ويب، مثلا ويب ماستر ما داخلاش. غنخليها ويب مثلا. ويب مثلا غنشوف لي ديزاينر جرافيك، الناس اللي تيديروا لانفوغرافي. لو كود 5241 اللي هو بي، يعني بي داخله. حنا قلنا 0 ا ولا بي، دونك هاد لي ريفيرونس هما اللي داخلين. الا كانت سي ولا دي راه ما داخلينش. دونك بالنسبه للناس اللي يديروا الانفوغرافي هما داخلين. لا شفنا مثلا منويزيي، لي منويزيي دونك كاينين هادو اللي تيساعدوا المنويزيي الاد دو سوتيان ما داخلينش دي. الا شفنا مثلا شاربونتي منويزيي هما داخلين بي. دونك ها هو الكود ديال هاد لو ميتي هذا. يعني تقدر دير اللي بغيتي، انفورماتيسيان غتمشي هنايا غتلقى ديريكتور، غتلقى كومي، غتلقى اناليست، كونسلتون انفورماتيك اي ان سو دي سويت. هما كاين بزاف يعني هما تيحاولوا يعطيوك واحد لوطو سوجيستيون باش تعرف المهنه تاعك واش داخله ولا ما داخلاش. يعني بزاف دي جيستيونير دي سيستيم انفورماتيك 0 ا بي على حساب المهنه تاعك. كومي على سيزي دي دوني هي داخله 0 ا بي، دونك سي ما داخلاش، هي ما داخلاش. كومي انجينيور داخله، جيستيونير داخله، ديريكتور داخله اي ان سو دو سويت. يعني هذا باش نعرفوا الطريقه واش المهنه ديالنا. اول حاجه نعرفوا بعدا واش حنا داخلين في هذا السيستم ولا لا. دونك اول حاجه نديرو نعرفوا المهنه ديالنا واش داخله. غنمشيو نديرو
لو مو كلي تاع المهنه ديالنا ونعرفوا راسنا واش داخلين ولا ما داخلينش. سا مارش. ثاني حاجه اللي هي باش نعرفوا راسنا، مثلا عرفنا راسنا داخلين هنايا المهنه ديالنا صافي داخله، غادي نمشيو نشوفوا نحسبوا نشوفوا واش عندنا، واش تنلبيو جميع الشروط في هذا البرنامج اللي هو الدخول السريع او الاونتري اكسبريس، ونشوفوا واش راسنا ادميسيبل ولا ماشي ادميسيبل. باش نعرفوا راسنا ادميسيبل تمشيو لهاد لاباج هادي اللي غنخليها لكم لو لين في صندوق الوصف اللي هو ديسكريبسيون اللي هو تحت صندوق تحت لا فيديو. غادي نمشيو نكليكيو على لو لين، غادي نجيو هنايا غادي يقول لك غادي نفيريفيو في هاد لو سونداج بزاف لي المعلومات اللي هي اللغه مثلا، لي زيتود، المهنه، كلشي، لاج تاعك، باش نشوفوك واش تي ادميسيبل ولا لا. دونك غنكليكيو على هادي déterminer votre admissibilité. Donc la première question, si vous ne le savez pas encore, choisissez la province. La province qui vous intéresse ou اللي نتوما مهتمين بها تمشيو باغيين تمشيو لها من غير كيبيك. كيبيك ما داخلاش، دونك غادي مثلا نختاروا على اونتاريو مثلا، غنديرو suivant. غنديرو vous devez soumettre les résultats d'un test de langue. هذا هو اللي قلت لكم اللي ضروري بالنسبه للتيست دو لونغ، même si l'anglais et le français votre langue maternelle. مثلا تتكلموا فرنسيه في المنزل، خصكم دوزو تيست. يعني غنديرو دوز تيست تي او اف كندا، تي او اف ولا تي سي اف. بالنسبه لتي او اف تي سي اف سي واحد فيهم، يعني واحد فيهم. بالنسبه للفرنسيه واحد فيهم. بالنسبه للانجليزيه اي ال تي اس هو هذا. دونك غندير تي او اف مثلا كندا سويفون. لا لاني اللي دوز تيست باش تعرفوا خوتي خواتاتي بالنسبه للتي او اف ولا تي سي اف عنده اون دوغي ديكسبيراسيون ولا تاريخ الصلاحيه اللي هو سنتين بعد ما تبقى الصالح خصك دوز ان اوتر تيست. دونك بالنسبه لينا دوزنا مثلا تيست في 2020 شهر 4 16 شهر 4 مثلا سويفون. ابخي تقول لك مثلا شنو هما ان سي ال سي. الان سي ال سي هما هادو الان سي ال سي، وتنشوفوا مثلا شحال جبنا فيهم. مثلا ما خصنا نكونوا جايبين دي بون نوت، اي سيرتو بالنسبه للغه الرئيسيه اللي نتبع بها البرنامج. دونك خصني نخدم مزيان اللغه قبل ما ندوز تيست او اختبار ديال اللغه. مثلا جبت فيها هاد النقطه هذه 371. غنمشي مثلا بالنسبه لليكوت جبت 316 او بلس. مثلا في لا ليكتور جبت مثلا 248 262 مثلا. ليكريتور انا جبت فيها 393 مثلا. يعني خصني نكون خدمت مزيان لو تيست دو فرونسي قبل ما ندوزو، او التيست ديال الانجليزيه قبل ما ندوزو بالنسبه للناس المتكلمين باللغه الانجليزيه. لي لونغ اوفيسيال دو كندا سون لونغلي الفرونسي كما قلت لكم. دونك لا لونغ سيكوند هنا واش دوزنا ان اوتر تيست ديال لونغلي تقدر، يعني ماشي اوبليغاتوار، مي تقدر دير اوكان. الا ما دوزتيش تقدر دير اوكان ما دوزتوش. الا دوزتي ان تيست ديال لونغلي تدير اي تي اس وتدير سويفون. تتحاول تجيب تقول لك امتى دوزتي مثلا 2020 جون مثلا افريل مثلا 17 18 ماشي مشكل. خصني هنا نجيب مثلا فهمتي لا موين، يعني نجيب غير مثلا 6 5 ونص مثلا 5، يعني ما ننزلش على 5. هذا هو المهم. مثلا فهمتي يعني 4 ونص 5 نجيب 5.5 مثلا. غندير سويفون. قال لك هنايا au cours des 3 dernières années combien d'années d'expérience dans un métier spécialisé vous avez acquis au Canada. دونك الناس اللي خدموا ديجا في كندا، كاينين الناس المغاربه او الجزائريين اللي عايشين ديجا في كندا بيرمي ترافاي ولا ايتيديون تيخدموا هنايا، يعني تيديكلاري واش خدموا في كندا اش من ميتي. بالنسبه للناس اللي هنايا راه تيكوشيو شحال من عام. بالنسبه للناس في المغرب مثلا جينيرال تنديرو ما خدمناش في كندا. دونك هنايا تيقول لك او كور دو سيت بيريود شنو هي الكلاسيفيكاسيون ديال السي ان بي. السي ان بي هو لو كود اللي وريتكم باش شفنا المهنه ديالنا داخله ولا لا. دونك هذا تنقول لهم هنايا مثلا واش داخله في ا ولا بي ولا زيرو كما شرحت لكم. دونك اوكان دي بريسيدون. دونك انا اصلا ما خدمتش في كندا. دونك سويفون. بالنسبه لهنايا ليكسبيريونس دو ترافاي كاليفي اللي خدمت اللي جمعت في هاد 10 سنين الاخرى. قال لك سيدي لالا شحال خدمت، واش عام 2 à 3 ans 4 à 5 ans. يعني مثلا نقول لهم انا خدمت 2 à 3 مثلا، خدمت 2 à 3 ans.
واش داخل في la classification. Si vous n'êtes pas certain du code de CNP de votre code, vous pouvez trouver dans la page trouver la CNP. هاد هو اللي شرحت لكم قبيله هنايا كيفاش on va trouver le code. Donc مثلا moi قال لك هنايا donc هنا 2 au cours des 5 dernières années. Si vous n'êtes pas certain, moins de 2 ans, 2 années et plus. Avez-vous un certificat de compétence d'une province au Canada? Donc ما عندناش هنا certificat. إلا عندكم مثلا كنتو ديجا دفعتو ولا عندكم مثلا كنتو في كندا عندكم واحد سيرتيفيكا دو سيليكسيون ديال شي بروفانس راه تزيدكم تقريبا بزاف النقاط هذه، ولكن اغلبيه الامر ما تتكونش عند الناس باش نكونوا كلير، يعني الناس تكونوا عندهم كاين دي زيكسيبسيون. دونك سويفون بالنسبه لهنايا لارجون اون دولار كنديان امبورتي او كندا مثلا نقول لهم 16000 à 19000. combien de membres de famille شي هذا متعلق بهذه، يعني الا كنت مثلا غادي ب 16000 وحنايا 4 سا مارش با، دونك خصنا نديرو البروف دو فون ديال 4 اللي هو 24000 دولار. بالنسبه انا بوحدي 16000 دونك مزيانه، مثلا نكتب لهم انا الوحيد اللي غادي سويفون. واش عندك une offre d'emploi au Canada؟ دونك غالبيه الامر ما عنديش اوفر دومبلوا. الا كان عندك اوفر دومبلوا دير وي، غادي يسولك عاوتاني بعض المعلومات على لوفر دومبلوا وغادي تزيدك بزاف النقاط. ما عندكش لوفر ولا بغيتي تقلب على اوفر دومبلوا راه تقدر تقلب على بيان سور، راه ديجا شرحت في لا فيديو عقود العمل، كيفيه البحث عن عقود العمل عن طريق السيستم LMIA. دونك غتشوفوا رجعوا الفيديوهات القدام غتشوفوا عقود العمل، تقدروا تلقاو عقد عمل غادي يزيدكم بزاف النقاط. ما عندكمش ماشي مشكل، غنديروا ما عندناش عقد عمل. سويفون لا دات دو نيسونس. لا دات دو نيسونس مثلا ندير 1980 جانفيي لو بروميي مثلا. si vous n'avez pas obtenu un grade, un diplôme ou un certificat au Canada, vous pouvez devoir faire évaluer vos études. donc هنايا تيقول لك الا ما عندكش مثلا دي ديبلوم ولا دي سيرتيفيكا قريتي في كندا، بالنسبه للناس اللي يقراو في كندا راه غادي يفهموا بان شنو خصهم يديروا. سينو ما قريتيش في كندا خصك تشوف هذاك لورغانيزم اللي سميتو ويز دونك هذاك لورغانيزم باش دير المعادله ديال الشواهد ديالك وتيعطيوك اش من مثلا عندك ليسونس في المغرب اللي هي هنايا باكالوريا، يعني ليسونس ديال المغرب اللي هي السيستم الكندي تنقولوا له حنا باشلر او باكالوريا. عندك باكالوريا ديال المغرب اللي هي سكوندير 5 هنا ديبلوم ديتود سكوندير هي الباكالوريا ديال المغرب. عندك مثلا ديبلوم يونيفرسيتير دو دوزيام سيكل بالنسبه للناس لي ميتريز. عندك ديبلوم بوست سكوندير نيسيسيتون او موان 3 ans d'études اللي هو الباكالوريا. الباكالوريا ديال هي الباكالوريا ديال كندا اللي هي الليسونس ديال المغرب، هي هذه بوست سكوندير اللي فيه 3 ans d'études donc par université ou un collège. donc هذه هي ليسونس ديال المغرب. suivant cocher toutes les réponses qui s'appliquent. واش قال لك j'ai déjà été étudiant en temps plein au Canada؟ الناس اللي كوشيو وي اذا كانوا ديجا قراو في كندا. je possède 2 ans d'expérience travail. non ما قريتش انا مثلا في كندا، ما خدمتش في كندا. واش كاين un membre de ma famille âgé 18 ans ولا هذا de mon père في كندا؟ دونك ما عنديش aucune de ces réponses. مثلا انسان اللي ما عنده حتى شي حاجه من هادشي غيدير suivant. l'état civil. l'état civil marié pas marié divorcé conjoint de fait jamais marié célibataire صافي بالنسبه للانسان اللي يعيش بوحده. donc pour présenter votre demande en ligne vous avez besoin de code de référence. D'après la réponse que vous avez donnée, vous semblez admissible à l'entrée express. Voilà. Donc là, nous وصلنا للنتيجة النهائية اللي عمرنا فيها جميع المعلومات. عندي واحد لو كود دو ريفيرونس هو هذا، يعني تنحتفظ به. ثاني حاجة جو سوي ادميسيبل، يعني هاد المعلومات اللي دخلت راه جو سوي ادميسيبل باش ندفع لكندا. نتمنى يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم، نتمنى تكونوا استفدتوا معايا.
الا تبعتوا الطريقه الصحيحه غادي ان شاء الله نتوما تقبلوا هذا البرنامج السريع. ونتمنى لكم حظ موفق للجميع. ما تنسوناش من الدعم ديالكم والضغط على زر لايك وشاركوا في القناه، تابوناو وبارطاجيو مع الاصدقاء تاعكم باش ديما يكون الجديد والمحتوى اللي هو ان شاء الله غادي يفيد الجميع الناس اللي باغيين مهتمين بالهجره. ومرحبا بكم ثاني في قناتكم طريق النجاح. الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.